السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زينين. ورجعت وياكم فيديو جديد وحلقه جديدة. طبعا شباب طالعين استطلاعيه هنا، ان شاء الله راح اصور لكم هالاجواء الحلوة، والدنيا طبعا غروب، وشوفوا المنظر شلون حلو. طبعا شباب هذا انا على غيرتك والله ما قطع. طبعا شباب شلون منظر حلو ويا هذا الخضار. طبعا جاي نفتر هنا يا عمي باسم ما يخلى ما يدعي. طبعا شباب هنا جينا شلون اجواء ما شاء الله، شلون اجواء حلوة. شلون رايك؟ طبعا شباب مو اجواء تخبل. ما شاء الله مطرت البارحة، مطرت يعني مطر، صلوات على محمد. هذا الخضار شلون حلو. طبعا شباب اعذروني ال sound ماكو، نصور بدينا.